السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي خلى المغاربه كاملين هاد الايام طالع عليهم الدم، لا اللي عندهم الماطر وحتى اللي ما عندهمش. الحمله الامنيه اللي دارت الدوله ضد الماطر اللي معاودين ولا اللي مبريبارين، وهاد المره جابوا سبيدومتر، واحد الماكينه اللي كتعبر السرعه اللي غيخدموها لاول مره في المغرب. بزاف ديال الناس كيقولوا بان هاد الحمله ما كانتش مهيئه ومصوبه على حقها وطريقها، وزيد على رئيس الحكومه اللي تحرك باش يوقفها حيت كيخمم في المغاربه. الله يسمح لي، هو اصلا تحرك باش يعتق الشعبيه ديالو قبل الانتخابات، واخا شعبيته معلقه بسليك. اول حاجه، انت شنو بان ليك؟ متفق مع هذه الحمله ولا لا؟ بقى معنا حتى الاخر ديال الفيديو. من بعد ما لاحظت النار صار ارتفاع في الوفيات المرتبطه بالمواطن والمبريبارين، بدات حمله كبيره الهدف ديالها تامين الارواح. غير هو هاد المره استعملوا جهاز سميتو سبيدومتر باش يعبروا السرعه ديال الموتور في الباراج. اي موتور فات السرعه المسموح بها اللي حددوها في 57 كيلومتر في الساعه كيحسبوه غير مطابق، وكيوقفوه ويدخلوه الفوريان، ويدخلوا مولاه للحبس الى عاود مره اخرى. حسب القانون 5205 يقولوا بانه كاين غرامات من 100 الف ريال حتى ل 3 المليون، واللي عاود حصل مره اخرى يقدر توصل من 3 شهور حتى لعام كامل ديال الحبس. ولكن المشكله، الحمله دارت على غفله، بلا اعلام وبلا ما يعطيو الناس وقت باش يوجدوا ريوسهم. ما كاينش حتى قانون ولا نص قانوني واضح يأثر قياس السرعه بديك الطريقه في الشارع وبديك الماكينه الجديده. إلا رجعنا للأرقام والمعطيات القانونية، في 2023 وصل عدد المماطر في المغرب 312148 موتور، وفي 2024 لقاو بأنه 43% من الوفيات الطرقية كانت بسبب المماطر، وغالبا السرعة أو التعديلات الغير قانونية هي اللي كانت السبب. وفي يوليوز 2024 ولا الفحص التقني ولا الكونترول تكنيك واجب على الدراجات النارية، وهذا الشيء تسبب في ضغط إضافي على موالين المماطر. من بعد الروينه اللي ناضت والاحتجاجات والسخط ديال عباد الله، الوزاره ديال النقل قررت تاجل هذه الاجراءات باش تعطي فرصه للناس باش يتلائموا مع القانون ويطبقوه بطريقه تدريجيه. وهنا غادي يخرج السوبر لوكس، العود الابيض يا بابا، رئيس الحكومه، باش يستغل الفرصه باش يوصل رساله جديده من بعد رساله المغاربه خاصهم التربيه، ويبدلها برانيا هنا خدام على السلامات ديالكم، ويوري الناس انه فعال قبل الانتخابات الجايه. ولكن وبصراحه، واش هذا القانون كان مدروس ولا فقط حركه شعبويه؟ واش انت غادي تبريباري الموتور ديالك من بعد ما يطبقوا هذا القانون، ولا اصلا واش غادي تشري موتور من بعد ما يطبقوا هذا القانون؟ واش متفق ان القانون كيطبق بهذه الطريقه، ولا بغيتو يكون بالمواكبه والتوعيه قبل؟ شنو الحلول اللي كتقترح باش نساويو بين السلامه والظروف ديال الناس؟ وفي الاخير، الناس باغيه الطريق تكون مأمنه، ولكن القانون حتى هو خاصو يكون واضح ومدروس، ماشي غير خطوه سياسيه. بغينا نسمعوا منك، شنو رايك في هذه الحمله؟ واش فعلا هي لحمايه الحياه ولا غير لعب الدراري؟ واش بصح هادشي دار غير باش يخلصوا التيرانات على حساب الشعب كما كيتقال؟ اكتب لنا في الكومنتير، دير لايك الى عجبك الفيديو، واشترك في القناه باش يوصلك الجديد ديالنا في قناه ارك، حيث يلتقي عبق الثقافه المغربيه بجوهر التسامح. هنا نروي الحكايات، نكشف الجمال، ونبني جسور التفاهم بين الماضي والحاضر، بين المغرب والعالم. إذا كنت تؤمن بقوة الثقافة، بقيمة الحوار، وبجمال الاختلاف، فأنت في المكان الصحيح. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس، لأن رحلتنا بدأت الآن.